قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. يقول الله عز وجل يا ابن آدم لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطان بك. وسلطاني لا ينفد أبدا. يا ابن آدم لا تخشى من تخشى وخزائني لا تنفد أبدا. يا ابن آدم خلقتك للعبادة فلا تخف وضمنت لك رزقك فلا تتعب. خلقتك للعبادة فلا تلعب وضمنت لك رزقك فلا تتعب. فوعزتي وجلالتي إن رضيت بما قسمته لك أرحت قلبك أبدا وكنت عندي محيودا. وإن أنت لم ترضى بما قسمته لك فوعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها ركض الوحوش في البرية ثم لا يكون لك منها إلا ما قسمته. يا ابن آدم خلقت السماوات والأرض ولم أعي بخلقي أيعيني رغيف عيش أسوق لك. يا ابن آدم لا تسألني رزق غد كما لم أطلب منك عمل غد. يا ابن آدم أنا لك محب فبحقي عليك كل محب.